بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت زهر اللاجين وجار المستجرين وأمان الخائفين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الشافي الكافي، وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، يا عزيز يا جبار يا متكبر. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في سمعي، لا إله إلا أنت. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب، وأتوب إليه. ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين.
سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم. سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا جار المستجرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر. أنت الله العزيز الحكيم. أنت الله الملك القدوس. أنت الله الحليم الكريم. أنت الله خالق الخير والشر. أنت الله خالق الجنة والنار. عالم الغيب والشهادة عالم السر وأخفي. أنت الله الكبير المتعال. أنت الله خالق كل شيء وإليه يعود كل شيء. أنت الله ديان يوم الدين لم تزل ولا تزال. أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الله الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. لا إله إلا أنت الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
إن الله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله وبحمده. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في بصري. اللهم عافني في سمعي. لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان الغني العظيم. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين. سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين
سيدنا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق الباري المصبر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم
لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم دلي ما راكم مستقيم ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي هو أبهى من القمر التام وأكرم من السحاب المرسلة والبحر الخطم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى وعلى آله وسلم. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها الرحمة من سواك. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم آجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा। हमें उम्मीद है कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मज़ीद ऐसी इस्लामिक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल इस्लामिक सेक्टर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा। अल्लाह पाक सबका हामी व नासिर हो, आमीन।